إذا السلام عليكم ورحمة الله إخواني الطلبة، مرحبا بكم في هذا المباشر اللي غنشوفو فيه إن شاء الله أناليز اس ان. دائما في التعليم عن بعد لأصحاب طلبة اس ان. دونك أناليز اس ان. دونك في هذا الدرس غنشوفو درس جديد إن شاء الله لي فونكسيون أوزيال. دونك في هذه فونكسيون أوزيال غنشوفو فيه بعض لي فونكسيون أوزيال، لوغاريتم، اكسبونسيال، هادو هما لي فونكسيون أوزيال. وغنشوفو إن شاء الله في فيديو جاي إن شاء الله هادوك لي فونكسيون سيركولير انفيرس. شنو هما لي فونكسيون سيركولير انفيرس؟ ارك كوسينوس، ارك سينوس اي ارك تانجونت. دونك في هاد الفيديو غنشوفو فيه اللوغاريتم اي ليكسبونسيل. اوكي، دونك اولا لوغاريتم. اوكي، لوغاريتم. دونك لوغاريتم كنرمز ليها ان. اوكي، لوغاريتم هي ان. دونك دو اكس. اوكي، دونك شفتو في الثانية بكالوريا إلين دو إكس. اوكي، إلين دو إكس. دونك شنو هي دونك لا دومين دو ديفينيسيون نتاع إلين دو إكس. دونك مجموعة التعريف ديال إلين دو إكس. دونك مجموعة التعريف ديال إلين دو إكس دي دو إف إيتيكال 0 بلس لانفيني. اوكي، ديال إلين دو إكس. اوكي، إف لإكس مثلا غادي إف لإكس تساوي إلين دو إكس. اوكي، دونك هادشي اللي عرفنا على إلين دو إكس، عرفنا بأن هاد إكس كينتمي ل 0 بلس لانفيني إر إيطوال بلس. إر إيطوال بلس. واخا غادي نشوفو لا ريبريزونطاسيون غرافيك نتاع لوغاريتم اللي هي إلين دو إكس، التمثيل المبياني ديال إلين دو إكس. دونك هاهو لا ريبريزونطاسيون غرافيك نتاع إلين دو إكس. واحد عندك هنايا واحد. دونك لا ريبريزونطاسيون غرافيك تاعها هي يكون هكا كرواسون. اوكي، كرواسون. دونك كينقطع على عبارة فاصل في واحد. هنا واحد. إذا الدالة إلين دو إكس تقطع محور الفاصل في واحد. هنا اللي هي كتساوي 2.7 تقريبا، 2.7. دونك هاد هي واحد. دونك هذا هو إلين دو إكس. اوكي، إلين دو إكس. دونك هذا هو التمثيل المبياني نتاع إلين دو إكس، لا فونكسيون إلين دو إكس. دونك اش كنلاحظو في إلين دو إكس؟ أن دونك كنقولو إلين دو إكس سي اون فونكسيون كونكاف. اوكي، كونكاف. اوكي، كونكاف هكا. كاين كونكاف وكاين كونفيكس. اوكي، كونكاف تقاعد، كاين تقاعد كاين تحدث صح. دونك كنقول هنا اف لي اكس اي كونكاف. اوكي، دونك لا فونكسيون voilà. Donc la fonction donc if de x إلين دو x, la fonction إلين دو x est concave.
كونكاف يعني مقعر بحال هكا كونكاف تمشي هي كونكاف اوكي كونكاف اي ها واحد القاعده اي كي كو سوا اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو ها واحد القاعده إن دو اكس inférieur ou égal à x moins 1. Ok, هذه هي ln دو x لوغاريتم. دونك remarque شنو هي ln دو x؟ شنو هي اللوغاريتم نيبيريان او بيان لوغاريتم ناتوريل. اوكي دونك نمسح دوكا اش هنا قلنا رومارك دونك رومارك إلين دونك اش قلنا إلين دو إكس دونك اش تلقى دونك اش تلقى إلين دو إكس إلين دو إكس s'appelle le logarithme naturel. Ok, logarithme naturel ou là كنقولوا logarithme népérien ou aussi اش كتسمى هذيك كتسمى logarithme népérien logarithme népérien. Ok, donc logarithme népérien avec صافي donc هاتيني كتقرا logarithme népérien ولا logarithme naturel. دونك دونك كاينه واحد القاعده كتقول إلين علاش دونك إلين ديال او شحال كتساوي إلين ديال او دونك تساوي واحد إلين ديال او تساوي واحد. اوكي دونك هاد القاعده إلين ديال او إيكال 1. دابا غنشوفو لوغاريتم على باس ا. قبل ما نشوفو لوغاريتم على باس ا غنشوفو شي قواعد ديال إلين. دونك إلين دو ا مضروبة في بي كم تساوي إلين دو ا مضروبة في بي هي إلين دو ا زائد إلين دو بي. إلين ديال واحد على ا كم تساوي إلين ديال واحد على ا تساوي ناقص إلين دو ا. أوكي القاعدة الثالثة نتاع إلين نتاع ا على بي كم تساوي إلين دو ا ناقص إلين دو بي. مزيان إلين ديال ا
à la puissance n هي اش؟ هي n ديالها. ولكن هنا واحد الشرط، مهما يكون كيف سوا n appartient à n appartient à n، يعني n خاصو يكون عدد صحيح طبيعي. اوكي، النومبر ناتوريل. اوكي، واحد جوج صفر ثلاثة أربعة خمسة، كل عدد موجب. دونك كم تساوي إلينا لا ليميت حينما تقول إكس إلى صفر إلينا واحد زائد إكس على إكس. كم تساوي هذه القاعدة؟ تساوي واحد، تساوي إذا بغيتي تمونطري أخي الطالب، إذا بغيتي تمونطري هذه القاعدة خاصك تطبق لا ديريفي. لا ديريفي غنديرو إن شاء الله في الدرس الجاي إن شاء الله. لا ديريفي هي باش نطبق هذه، نطبق لا ديريفي نتاع هذه ديك لا ديفينيسيون لا بروبريتي نتاع لا ديريفي ديال الاشتقاق هي باش نتمونطري هذه. فهمتي؟ مزيان. دونك دابا شفنا هادو واحد القواعد ديال اللوغاريتم. اوكي، باقي لا ديريفي غنديرو حتى هادي. دونك لا ديريفي مهما دونك كي سوا اكس، دونك كي سوا اكس ابارتين ا ماذا؟ دونك هاد اكس الين دو اكس اش قلنا؟ كتنتمي لاي مجال. دونك زيرو سورتي بلوس انفيني، زيرو بلوس لانفيني. اوكي، كم تساوي إلين دو إكس بريم الإشارة نتاعها؟ الإشارة ديال إلين دو إكس هي واحد، هي بصفة عامة هي إكس بريم على إكس. أوكي، إكس بريم على إكس. إكس بريم و إكس بريم شحال كتساوي؟ هي واحد على إكس. أوكي، دونك إلين دو إكس دونك كتساوي واحد إلين دو إكس بريم تساوي واحد على إكس. إذا هذا ما بدينا في قواعد نتاع لا فونكسيون لوغاريتم ليبيريين. دونك دابا غادي نشوفو اللوغاريتم على باز ا. لوغاريتم على باز ا. دونك لوغاريتم على باز ا
Donc il est défini à cette relation. Logarithme, donc log à la base A du x كم تساوي هي إلين دو x على إلين دو A. Donc la base هو A إلين دو x على إلين دو A. Donc في حالة si pour x تساوي a donc على الأولى si pour x égale a donc كم تساوي donc عندنا قاعدة donc log a to a كتساوي إلين a على إلين دو A تساوي 1. إذا ماذا نستنتج هنا؟ أنه اللوغ في هذه الحالة ديال A على باس A دو A est égal à 1. الحالة الثانية pour x pour A est égal à 10 pour A est égal à 10 ماذا سيكون لدينا هنا؟ في حالة A est égal à 10 كم إذا سيكون لدينا هذه القاعدة donc log 10 de x تساوي إلين دو x sur إلين دو 10 دو 10. هذا الفونكسيون كتسمى s'appelle logarithme le logarithme le 1 s'appelle le logarithme décimal. اللوغاريتم العشري بالعربية لوغ دو 10 دو إكس كتساوي إلين دو إكس على إلين دو 10. لا أعرف أتمنى ما عرفتوش الصورة واضحة أخوتي الطلبة لأن لدي مشكل في الصورة ما أعرف هل هذا واضح أم لا. لأن لدي مشكل في الصورة في الفيديوهات عندما أصل إن شاء الله أتمنى أن أصلح الخلل عما قريب إن شاء الله لكي تصل الصورة بشكل أوضح إن شاء الله للطالب. أوكي إذا اللوغاريتم دونك هاهي القاعدة الآن هذوك اللوغاريتم ديسيمال كم تساوي دوك اللوغاريتم ديسيمال اللوغ هاهي القاعدة نتاعها هي إلين دو إكس على إلين دو 10. إذا هذه تسمى اللوغاريتم الدالة العجالية اللوغاريتمية العجالية بالعربية اللوغاريتم ديسيمال. مزيان إذا هذا ما لدينا دونك بعض القواعد ديال اللوغاريتم ديسيمال نشوفهم دابا. دونك هذه كتسمى لوغاريتم على باز A دونك اللوغ ديال A دو إكس تيكال إلين دو إكس على إلين دو A. أوكي دونك هذا ما لدينا إذا بعض القواعد ديال اللوغاريتم ديسيمال دو A. إذا كم تساوي كما قلنا دونك قلنا كم تساوي اللوغ دو 10 على باز 10 لوغ كم تساوي
إذا تساوي 1. إذا بإمكانك أخي الطالب تبين هذه القاعدة سهلة. أوكي. لوغ à la base A à la base 10 de 10 est égal à 1. القاعدة الثانية هي القاعدة الثانية هي كالتالي: في حالة إذا كان ذلك y تساوي 10 أس مثلا أس إكس، أو العكس إكس تساوي 10 أس إكس، ونحن نريد إكس كم تساوي إكس في نظرك؟ إكيفالون كم يساوي إكس في نظرك؟ لدينا إكس تساوي 10 أس إكس، إذا إكس كم تساوي؟ أتمنى أن تكون الصورة واضحة إن شاء الله. لا أعرف صراحة هل الفيديو واضح أم لا. صراحة أتمنى أن تكون الصورة واضحة، وإن شاء الله أتمنى أن أصلح كما قلت سأصلح الخالد ما قبل إن شاء الله، لكي يصل الفيديو إن شاء الله والصورة بشكل أوضح للطالب إن شاء الله. إذا حينما تكون ذلك إكس تساوي 10 أس إكس، ماذا إذا أردنا إكس كم تساوي؟ هذا لدينا 10 مثلا، أعطاك في إكس مثلا، أعطاك مثلا 5 تساوي، لاحظ جيدا 10 أس مثلا أس إكس، وقال لك تلقى لي إكس 5 تساوي 10 أس إكس، إكس كم تساوي؟ هذه القاعدة إكس تساوي 10 أس إكس، إذا إكس غادي ندخلو هنايا اللوغاريتم ديسيمال دو إكس، إذا إكس كم تساوي؟ إكس تساوي اللوغ ديال اش؟ ديال 10 على باز، على باز هنا يكون 10 ويكون هنايا إكس. أوكي، اللوغ على باز 10 دو إكس. إذا 5 تساوي 10 أس إكس، كم تساوي إكس في نظرك أخي الطالب؟ في هذه الحالة دونك إكس تساوي اللوغ ديال اش؟ ديسيمال 10 من 5. أوكي، مثلا دونك 2 تساوي 3 أس إكس، إذا كم تساوي إكس في نظرك أخي الطالب؟ تساوي اللوغ ولكن اش؟ على باز 3 من 2. أوكي، من 2. إذا ها القاعدة الثانية دونك هي لوغ ديسيمال ديال 10 أس إن على بويسونس إن، دونك إيتيكال إن. أوكي، هاي القاعدة الثانية هي هذه. مثلا شوف كم تساوي لوغ 2 أس إن، يكون عندنا نفس 2 على باز 2 أس إن هي إن. أوكي، هادو واحد القوانين ديال اللوغاريتم ديسيمال. ديسيمال علاش؟ على باز ديالها هي 10. دابا نشوفو ليكسبونسيال. اوكي، ثانيا ليكسبونسيال exponentielle.
إذا بماذا نرمز لإكسبونسي؟ أو ولا إكس إكس أو إكس بي. بحال أو إكس بي أم أو. إذا دونك إف لي إكس مثلا، إذا إف لي إكس تساوي إكسبونسي دو إكس أو أو إكس بي. إذا ما هي مجموعة التعريف ديال الإكسبونسيال؟ لا دومين دو لا ديفينيسيون. دونك اف نتاع اكسبونسيال هي ار موان انفيني بلس انفيني نفس الطريقه كيعاد. دونك الاكسبونسيال شنو هي؟ دونك لا الاكسبونسيال دونك لا فونكسيون exponentielle est une fonction réciproque de et du x. إذا أخي الطالب، هل تعرف ما معنى la réciproque؟ La fonction exponentielle est une fonction réciproque de ln de x. réciproque هي الدالة العكسية. La fonction réciproque هي الدالة العكسية. إذا كنعرفوا بأن exponentielle هي الدالة العكسية ديال ln de x. إذا شنو هي الدالة العكسية؟ يعني أنها متماثلة، يعني سيمتري باغ لاكس إيكغيك كي تيكال إكس، متماثلة بالنسبة للمحور الذي يمر من أصل المعلم إيكغيك يساوي إكس. دونك حنا نشوفو غنديرو نشاط. هادوك ها هي، ها هو لو روبير المعلم ديكارتي، لو روبير كارتيزيان ها هو إكس هنا إيكغيك. دونك هنا واحد وهنا واحد. اوكي، هو المعلم المستقيم y يساوي x، هذا يسمى y يساوي x. دالة الخطية تمر من أصل المعلم فونكسيون افين بالفرنسية. اوكي، إذا من الآن دونك شنو هذيك البيان تاع إلين هو هذا، البيان تاع إلين دو إكس هو هذا. أوكي، وقلنا إلين هو هذا كونكاف. في نظر الطالب الدالة العكسية كيفاش ستكون مماثلة بالنسبة للمحور إذا تساوي إكس. أوكي، هذا يمر في واحد وهذا سيمر في واحد في المحور الأراتيك. أوكي، إذا ستكون هكذا على الشكل. ولا شك أخي الطالب راه شفت هذا الشيء في الثانية بكالوريا. دونك هذه إكسبونسيال دو إكس. دونك هي دالة تزايد لا قطعا. فونكسيون strictement réciproque. مزيان. دونك هذا رابيل ماتيماتيك، رابيل سي رابيل دو كور، رابيل دو كور دو بكالوريا تيرمينال. بعض القواعد نتاع الاكسبونسيال دو اكس، بعض القواعد
كم تساوي إكسبوننسيال إلين دو إكس. إكسبوننسيال دو إكس، إكسبوننسيال إلين دو إكس تساوي إكس. ولكن في هذه الحالة مهما يكون إكس ينتمي إلى أي مجال، إكس في إلين دو إكس قلنا كتنتمي أي مجال، كتنتمي 0 بلس لانفيني. إذا لاحظ جيدا أخي الطالب، انتبه جيدا هنا إكسبونسيال إلين دو إكس، إلين دو إكس، دونك ما بداخله إلين يجب أن ينتمي إلى مجال 0. دونك 0 خارجة سورتي، 0 سورتي بلس لانفيني، أو بعبارة R نجمة بلس R إطوال بلس. القاعدة الثانية العكس، دونك إلين إكسبونسيال دو إكس كم تساوي نفس الشيء، تساوي إكس. لكن مهما يكون إكس ينتمي في هذا المجال، إكس كاينة في الإكسبونسيال، دونك مهما يكون إكس ينتمي إلى مجال R، مهما يكون ينتمي إلى مجال R. الحالة الثالثة، القاعدة الثالثة هي أنه إكسبونسيال A زائد B كم تساوي؟ هي إكسبونسيال دو A مضروبة في الإكسبونسيال دو B. أوكي. إكسبونسيال، القاعدة الرابعة، إكسبونسيال إكس إن يساوي إكسبونسيال دو إكس على بويسونس إن، مهما يكون إن كيل سوا إن أبارتيان à إن. هادو بعض القوانين تاع الإكسبونسيال. وقلنا donc la fonction exponentielle elle est croissante, strictement croissante. Donc la fonction exponentielle est strictement croissante, et strictement croissante de R vers 0 plus infini. Donc من R حتى plus infini، حيت هي إكسبونسي جاية من موان انفيني حتى plus infini، ولكن في هذا المجال 0 خارجة plus infini il est très très strictement croissant. ولكن في موان انفيني هي stable. Il est dirigé vers l'axe des abscisses négatives. ثالثا غنشوفو la puissance et comparaison. Donc la puissance et comparaison. Puissance et comparaison. هما القاعدة مهما يكون كي كو سوا A strictement à 0 et quel que soit B appartient à R, A hausse B est égal à
exponentielle b égale de a. Donc a à la puissance b مثلا أعطيك x أس 5 كم تساوي في نظرك؟ هي اكسبونسيال لين x أس 5 كاين ولا لا؟ القاعدة x أس 5 هي اكسبونسيال لين x أس 5 هكذا. دونك كم تساوي لين x أس 5 كم تساوي؟ هي اكسبونسيال 5 لين دو x. مزيان. هذه القاعدة باش هذا مثال x أس 5 المهم هذا مثال. لا ليميت دونك لا ليميت حينما تقول سي x tend vers à plus infini حينما تقول x إلى زائد إلى النهاية كم تساوي لين دو x على x. لا ليميت حينما تقول x إلى بلس انفيني ولا موان انفيني عفوا موان انفيني هنا سي x tend vers à moins l'infini et exponentielle de x sur x أو تقول نديرو هنا بلس انفيني ندير هنا بلس انفيني صافي بلس انفيني بجوج. إذن كم تساوي هذه؟ إلين x tend vers plus infini إلين دو x لا ليميت quand x tend vers plus infini إلين دو x على x هذه كتساوي زيرو. أوكي. وهذه لا ليميت حينما تقول x زائد ما نهاية اكسبونسيال دو x على x تساوي زائد ما نهاية. إذن كم تساوي لا ليميت حينما تقول x إلى زائد ما إلى ناقص من إلى ناقص ما نهاية اكسبونسيال دو x. وحين لا ليميت حينما تقول x إلى زائد ما لا نهاية ديال إلين دو x. إذا حين لا ليميت كون x tend vers à moins l'infini exponentielle de x égale 0. La limite quand x tend vers plus infini ديال إلين دو x est égal à moins l'infini est égal à plus infini. OK plus infini. هادو واحد القواعد. La limite quand x tend vers à 0 x tend à 0 plus ديال إلين دو x est égal à 0. OK à 0 est égal à 0. هادو واحد القواعد. La limite quand x tend vers 0 plus إلين دو x est égal à je pense est égal à 0. On verra à 0 plus et du x. Vous avez un 0 plus 0. Donc, quelque chose 0 plus, il y a moins l'infini à ce moment-là. Je m'excuse, il y a moins l'infini. Moins l'infini. Moins l'infini. كل ما كنمشيو 0 بلس كنمشيو 0 بلس كنقربوا 0 بلس غتكون موان انفيني. دونك لا ليميت كون اكس تنظر 0 بلس إلين دو اكس هي موان انفيني. هادو بعض القواعد ديال إلين ديال لا ليميت تاع الاكسبونسيال وتاع إلين. دونك في هذا ان شاء الله في هذا الفيديو شفنا فيه اكسبونسيال لوغاريتم داكشي شفنا في التدريب القرويه الربي تكون. الفيديو ان شاء الله الجاي ان شاء الله غادي تشوف فيه لي فونكسيون عقلوا ليها لي فونكسيون بغيت نكتب عليكم. دونك الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا فيه غادي نشوفوا فيه لي فونكسيون circulaire inverse.
سيركولير يعني كدير بحال هكا سيركولاسيون كدير واحد الدوره سيركولير انفيرس. دونك شنو هما هاد الفونكسيون اللي غادي نشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي؟ كاين ارك كوسينوس دو اكس، كاين عاوتاني ارك سينوس دو اكس اخي الطريق دونك، وكاين عاوتاني ارك طونجونت دو اكس. اوكي غادي نشوف القواعد ديال هذا ولا ديريفي تاعو ولا ريبريزونطاسيون غرافيك تاعو، ونفس الشيء ارك سينوس تاعو وارك طونجونت كذلك كنشوفو لا ديريفي تاعها ولا ريبريزونطاسيون غرافيك تاعها ولا كي كورلاسيون بروبريتي تاعها. Donc voilà, c'est la fin de cette vidéo. Bon courage.